السلام عليكم ورحمة الله. الضلفة المنزلقة فكرة قديمة ما هيش جديدة، ولكن أنا بصراحة ما شفتش أي فيديوهات عن طريقة تنفيذها. النهاردة إن شاء الله هنعرف إزاي ننفذها بطريقة تكون بسيطة وغير مكلفة إن شاء الله، وهنستخدمها في إيه وإيه مميزاتها وإيه عيوبها. علشان تعمل الضلفة المنزلقة محتاج قطعتين خشب. قطعة خشب يكون عرضها مثلا حوالي 10 سم أو 15 سم، بالإضافة لقطعة الخشب التانية اللي هي مقاس الضلفة على حسب العلبة بتاعتك وعلى حسب الدولاب بتاعك. تعالوا نشوف ازاي هناخد المقاسات. هنحط قطعة خشب هنا كده، دي اللي هتبقى منزلق اللي هيتحرك جوه، هحطها هنا كده، وبعدين اخد مقاس الضلفة من هنا لحد قطعة الخشب دي بالظبط كده، واسيب مثلا حوالي 1 ملي او 2 ملي خلوص. كده انا جهزت الضلفة، ودي قطعة الخشب اللي هتبقى منزلق جوه العلبة. ابدأ بعد كده بقى اركب المفصلات. انا هستخدم مفصلات صغيرة، انت ممكن تستخدم مفصلات كبيرة بقى على حسب ما يتراءى ليك. يعني انا شايف ان الصغيرة دي الوزن بتاع الضلفة هتقدر تشيله كويس. يعني هظبطها كويس جدا على خط اللحام اللي بينهم ده كويس جدا بالشكل ده. هسيب مثلا من هنا 5 سنتي ومن اسفل 5 سنتي ودي في النص. هنيجي بعد كده ونعمل المجرى اللي هيتحرك فيها الضلفة. هستخدم ده بيسموه ربع عمود، عبارة عن كيرف كده، ودي زاوية قائمة بشكله ظريف، يعني بنثبته كده. لو مش متاح عندك ممكن تستخدم الخشب المربع العادي زي ده. تمام. هعمل المجرى دي تحت واعملها نفسها فوق، يعني تحت وفوق. تمام. هثبتها بعد سمك الخشب بحوالي 1 ملي. يعني هجيب قطعة الخشب دي السمك بتاع الخشب اهوت، وابدأ احط المجرى كده واسيب بس خلوص 1 ملي بحيث تتحرك بسلاسة بالشكل ده. هاجي بقى هنا واركب الصدادة بقى عند اللحام بالظبط، من هنا لحد هنا اسيب 2 سنتي، يعني من هنا لهنا 2 سنتي، وابدأ اركب الزاوية دي هتشتغل زي صدادة. وبعدين هاجي جوه بقى عند هنا المجرى دي واعمل الزاوية دي كمان هنا كده بحيث تبقى صدادة يخبطوا في بعض. ولكن هحطها ازاي؟ هجيب الاول الخشب اللي هو 18 مللي اللي هو سمك الضلفة، واخد علام كده. تمام. وبعد العلام ده ب3 مللي اخد كمان علامة. 3 مللي دول اللي هو فرق المفصلة لما بتفتح، اللي هو ده يبقى سمك الخشب 18 مللي وبعدين 3 مللي، وبعدين هثبت الزاوية دي كده. هنبدأ بقى نركب الأول الضلفة بالشكل ده، وبعد كده نبدأ نركب الزاوية دي هنا كده عشان تعمل زي صدادة. دي اكتشفت ان هي ما ينفعش تركب كده، لازم تلف وتركب كده، عشان كده بتخبط في الضلفة لما تيجي تفتح، فهضطر اقص الجزء ده كده. طبعا المصدة دي ودي ممكن تخليهم فوق لو مش حاببهم يظهروا يعني، ولكن انا عاملهم تحت علشان يبانوا في التصوير. كذلك انا عامل هنا برضو قطعة خشب كمصدة بعد سمك 18 مللي بالظبط اللي هو سمك الخشب. بتحط قطعة خشب هنا عشان تصد الضلفة ما تدخلش جوه. فاضل بقى هنركب هنا مغناطيس. الجميل في الضلفة المنزلقة ان هي ممكن تكون من على اليمين او على الشمال، او حتى ممكن تكون من فوق. الضلفة المنزلقة دي ايه هي مميزاتها وايه هي عيوبها؟ مميزاتها ان هي بتتيح ليك فرصة ان انت تفتح الضلفة من غير ما تعمل اعاقة.
يعني اوقات كتير بتكون الضلف لما تتفتح بتعمل اعاقه فلازم تقفلها تاني. طب نفترض انت عايز في معرض او في محل عايز تفتح جميع الضلف، فهيكون ده خيار كويس جدا بالنسبه لك. مشكلتها ان بيكون في الجزء ده اللي هو المقبض ده ما بيدخلش طبعا كله للاخر. تاني حاجه ان هي محتاجه يعني شويه حكمه في الاستعمال، تمام، لان هي بتستعمل بالراحه، مش عايزه استعمال سريع، او بمعنى صح الاطفال مش هيعرفوا يستخدموها بشكل كويس. ذاتها ان انت ممكن توظفها على اليمين او على الشمال او حتى من فوق، ما فيهاش اي مشكله. نقطة لازم انوه عليها ان خشب الام دي اف اللي عاملينه النهارده ده مجرد نموذج فقط لا غير، لان ما ينفعش الدرج ده في خشب الام دي اف، لازم تستخدم اخشاب الميلامين اللي هو زي ده او قشرة الفورميكا، لانه اولا هيكون ناعم ومش محتاج صباغة ولا دهان، فهيكون موضوع الانزلاق سهل جدا وكويس. اما خشب الام دي اف لو انت حاولت تدهنه هتلاقي موضوع الانزلاق اصبح فيه خشونة ومش هيكون كويس معاك. أرجو في النهاية أن يكون في استفادة من الفيديو بتاع النهاردة. إن شاء الله هسيب لك في شريط الوصف بعض الفيديوهات زي تركيب المفصلات أو تركيب الرفوف اللي ممكن يكون لها علاقة بنفس موضوع الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.